صلع الطيور يزعج المربيين عندما يرى طائره بتلك الشكل إخوتي. وخاصة الطائر يسكت عن التغريد. وفي فصل الصيف نواجه هذه المشاكل لكثرة حشرة الفاش ودخول الطائر في مرحلة غيار ريش ولا يكتمل ريشه إخوتي. كما تلاحظون هذا الحسون قد نبت فيه الريش بعد أن كان أصلع الرأس والرقبة. العلاج سهل، سأترك لكم رابط الفيديو في أول تعليق أو في الوصف. شاهدوا هذا الفيديو.